انا شخصيا اكتشفت ارغان في السبعينيات، جوايه تندوف شجرة ارغان تنوض تلقائيا، c'est un arbre sauvage. بينما فيه دول اخرى الثروة نتاعهم هي زيت ارغان. انا نجيب قادر كاع الجنوب تاعي، ما بين الهضاب والجنوب ننتج هذا الزيت، هذا زيت زيتون. اليوم رانا في ومشكورين كل المنتجين تاع الزيتون. انا لما نشوف بلي واد سوف زيت زيتون تاعها يسوى في الخارج، يعني هذه نعمه من عند الله. هذه شكون اللي كان يقول زيت؟ كنا نعرفوا واد سوف معروفة بالنخل والخضروات، اليوم راه يخرج منها العجب، بسكره راه يخرج منها العجب، الله يزيدهم ان شاء الله. اذا امور هذه لما تكون الارادة متوفرة.